سلام كمي صنحو كبرات تخطاتلته نلوم حامس مشات حامش تلكاتيت 2026 زتدالو حدش زيناتات حيزالكم قريب اللخو مكتتالكم يعدم فلما كندبتاتو منيسرو صاقود إرترا أتو عثمان صالح زرخبهم دبلومات زملكاتن أتو قدو أندرغاتشو نحطو أبي أحمد زهابو ملس زملكاتن الرئيسي في سعر كمزلو سودان كمزقلساتن نا إبستن فايلات نكلينتن بعلت بيتون أب كرم كونغرس يقرب كمزلون زبلون كال إنز حبر زرزر زيناتات حجنا لكم قريبنا لنا نچانلنا سبسكرايب بمقبار كساب مود أتاخت كهاتلونا بخبرنا نعدمكم نا إبستن فايلات نكلينتن بعلت بيتون أب كرم كونغرس يقرب كمزلو تقاليسو أبزوان الزل على زخوانا كال إقوداي نسب سلطاناتن سبصق عالمنا دقاس كال إيوام زلو نا إبستن فايلات مخوانو أبز دقاسولو زلو أوان برزنت أمريكا نبر كلينتنن بعلت بيتون نتقودا ملكيتهم أب كرم كونغرس كقربو خمس خيلو حبيرام برزنت أمريكا نبر بيل كلينتنن بعلت بيتو هيلاري كلينتنن أب قداي نفسير صوتاو قبنانيا جيفري إبستن أب كرم كونغرس كمسكرو كم تسمى معوزة قرم مخوانو زقال سواقانات اتو مسامتن أوارح مسخار أبيوم مصنحومون يقلاص مست أب 2019 زموتا إبستن ركب كم زنبرا زقلاص بيل كلينتن إبستن أب صوتاو قبنات إيد كم زلوا أفلطو كم زيبلون ركبام حاسيرن كرمنا وحجزة زنبرا مخوانو ونقاليسو يوكرين مس روسيا بزتقايده وقع لعل 55,000 وتهدراتا كم استقتلوا بوقعه فليطه ابزن 4 عامات زقصله كبيد وقع روسيا يوكرين لعل 55,000 وتهدرات يوكرين كم استقتلوا بريزيدنت تهاجر برام زلنسكي قاليسو برام زلنسكي مس حدا مدبر تلفزيون فرنسا بزكايدو على محتتيو نتاهاج تقيسو زلو إذا خمسي لنكالو أمانغو كلت حيلان هاجرات أمريكا روسيا استقايده نايمو داتا وعلم قوصار نيكولورا أزوار لو محاموس حامش تلكاتيت 2026 كم زبقع استقلص أخوينو إذا دما حديث سقعتن شغلتن كم زل علي قلاص إذا بنيستار زفلت أب 2010 كم استحدث استقلص استراتيجيكاو علم قدال أزوار حدا كابتو معناو نيكولورا وكينات نمكلخال كم زحجوز استقلصو باصاب زغصرو سمعاتيو اتو عل نفسو كف وغان استراتيجيكاو أزوار دريتو كم أون قلوصنات ملوات مردعتاتات ملكتات مفتاشن كهلو كم زخالي زحبار مبقع زوعل مالت أمانغو روسيان أمريكان زحول كينات نمودع زحجزة متحوار مقوص أرازوار يلان مالاتيو الرئيسي في سعر كمزلو السودان قليصة حلاف سراوي السودان جنرال عبد الفتاح البرهان زهابو مقلصة ات بحيلتات الرئيسي في زكايد زلو متقعتات نابناي مودا تعاقم مبصحون ات حيلة اب قرب اوان كسعر مخوانون قليصو البرهان نزقلصة اما خارب بريزيدنت قدات افريكا امريكا ماسود بولسنا امريكا سعود عرب حبرات مريت عربا قبص انزحاقفة بخلتي وغان قبل زخوانا سنة سلام كم زبصح دحر مقلاصو حدا معالتو مخوانو ون يقلاص الله البرهان ابزوبا الجزيرة بزركب كبابا التاكينان استعكبو سبات مدارة كهبن كالله عوت قريبو خمزلون سعرت كدعات قريبو خمزلو بمقلاص دحر حجي سراويتن هزبن حيلتات الرئيسيف حابيرام كنبرو خمزي كألو قاليسو كرم حجي بسراويت الرئيسيف تتحيز نبره هزب التاكينا ابز غزا ناصا وصي خمزلو زحبرت الجنرال سراوي السودان عمل اتهاجر وحسنت كرغاغص يسرح كمزلون وسيخو تقيسو ابال اولا بايتون مكتل حلاف سراوي السودان شامس الدين كاباشاون ابزهبو مغلصنا الرئيسيف حيلتات حنت انچ مري السودان كساب زرغصوا አንጻሮም ከቃለሱ ከትፍእዋ መዃኑ ገሊጹ እትበዓል ስልጣን ወሲኹ ከባቢታ ድሕርሓራ መውጾ ቀንድ ዕላማ ዜጋታት ናብ ኮርዶፋን ዳርፉር ናብ ዝርከብ ገዝኦም በውሕስ መንገዲ ክምለሱን ዳግመ ህንፀትን ልምዓትን ዘኽእል አንፈት ምጣሕ መዃኑ ውን ገሊጹ ካባሺ በአማሓዳር ካርቱም አሕመድ ዑስማን ሓማስ ተዓጂቦ ኣብ ከባቢ ኦምባዳ ኦምዱርማን ካብ ዳርፉርን ኮርዶፋን ናይ ዝመዛበሉ ሰባት ኩነታት ምፍታሽ እውን ዝሕበር ክኸውን እንከሎ ኣብ ሱዳን ዳግማይ ህይወት ንምልባስ ይሰርሑ ከም ዘለውን ገሊጹ ሚኒስትር ውጻኢ ጉዳይ ኤርትራ ዑስማን ሳልሕ ምስ አምባሳደር ጃፓን ዘተ ከም ዘካየደ ተገሊጹ ሚኒስትር ውጻኢ ጉዳይ ኤርትራ ዑስማን ሳልሕ ትማሊ 4 ለካቲት 2026 ኣብ ሰዓታት ቀድመ ቀትረ ኣብ ቤት ጽሕፈቱን አምባሳደር ጃፓን ኣብ ኤርትራ ተቀቢሉ ኣብ ክልቲኡ ዝምድናታት ዘተኮረ ርክባት
ከም ዘካየደ ተገሊጹ ሚኒስትር ወጻኢ ጉዳይ ኤርትራ አቶ ዑስማን ሳልሕ ኤርትራ ምስ ጃፓን ብምትሕባር ሓቀኛ ብዙሕነታዊ ስርዓት ንምትግባር ዞባውን ኣህጉራዊ ምዕቃብ ሰላምን ልምዓትን ሓድሽ ኣበርክቶ ክትገብር እያ ክብል ገሊጹ ኣሎ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ሚኒስትር ወጻኢ ጉዳይ ኤርትራ ዑስማን ሳልሕ ሎም ኣብ ሰዓታት ቅድሚ ቀትሪ ኣብ ቤት ጽሕፈቱን ኣምባሳደር ህንድ ኣብ ኤርትራ ተቐቢሉ ከም ዘዘራረበ እውን ተገሊጹ። ገዱ አንዳርጋቸው ንሕቶ አብይ አሕመድ መልሲ ሂቡ ነበር ፕሬዝዳንት ክልል አምሓራን ሚኒስትር ወጻኢ ጉዳይ ኢትዮጵያ ዝነበረን አቶ ገዱ አንዳርጋቸው ቀዳማይ ሚኒስትር ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ ኣብ ፓርላማ ቀሪቡ ንገዱ ናብ ኤርትራ ሊኢኸ ሰራዊት ኤርትራ ኣብ ትግራይ ዝፍጽሞ ዝነበረ ቀትለት ደው ከበል ሓቲተ ነይረን ዝበሎ ሓሶት እዩ ዝበለ ኮይኑ ከም ብሓድሽ ክጅምሮ ዝሓሰብካዮ ናይ ጥፍኣት ውግእ ንህዝቢ ኣደናጊረ ደገፍ ህዝቢ ክረክብ ኢልካ ዝሓሰብካ ስለ ዝኾንካ ኢኸ ነዚ ተዛረብካ ብምባል ኣነ ቀድሞ ውግእ ትግራይ ምጅማሩ ካብ ሚኒስትር ወጻኢ ጉዳይ ሓላፍነት ተላዒለ ኢሉ አቶ ገዱ አንዳርጋቸው ንዝሓተትካ ንህዝበይ ኣይትቕተል ኢለ ንገዱ ናብ ኤርትራ ሊኢኸዮ ዝበልካዮ ሓሶት እዩ ዝበለ ኮይኑ ኣብቲ ሽዑዋን በደል ህዝቢ ትግራይ ምልዓል በኣኻ ኣዝዩ ዘቕፅዕን ዝሕርቕን ነገር እዩ ሕጂ ብኣንጻሩ ትዛረበለኻ ኢሉ ኣብቲ ሽዑዋን ፀዊዕኻ ህዝቢ ትግራይ ዳግማይ ከም ዘይትስእ ጌርና ሰቢርና የለና ኢልካ ኢኸ ተዛሪብካ ብምባል እቲ ሓደ ሓቂ ዝተዛረብካዮ ሓደ እዋን ደብዳቤ ሒዘ ናብ ኢሳያስ መኻደዩ እቲ ደብዳቤ ከዓ ንፕሬዝዳንት ኢሳያስ አፈወርቂ ዘመስገነን ንዝቐረበልና ክስታት ብጥንቃቐ ክንሕዞ ዝብል ኢሉ ፕሬዝዳንት ኢሳያስ አፈወርቂ ነቲ ደብዳቤ ምስሃብናዮ ተቐቢሉ ዝበሎ ብጉዳይ ሰብኣዊ መሰላት ዝቐርበልና ዘሎ ክስታት ኩላህና ብጥንቃቐ ክንሕዞ ዝብለን ኣነን ኣብይን ዝተሰማምዓናዮም ዘይፈጸምናዮም ጉዳያት ኣለው ዝብል እዩ ብምባል ሰራዊት ኤርትራ ሰራዊት ኢትዮጵያ ተናቢቦም ብሓባር ይሰርሑ ከም ዝነበሩን ሰራዊት ትግራይ ናብ ክልል ኣምሓራ ምስ ሰገረ ድማ ሰራዊት ኤርትራ ክሳብ ደብረ ታቦር በፂሑ ከም ዝሓገዘን ኣነ ዝፈልጦ ሓቂ እዚ እዩ ብምባል ብጽሑፍ ኣብ ዘርግሖ መግለጺኡ ሓቢሩ فولي بسرات كاب حبشة ستور أو ويب سايتنا habeshastore.be أتيهم حساب 100 يورو نبرة نزجازاهم 35 يورو زواجو ناي باريتش أنا وهبتو كنشلموك مينا أبدوكان حبشة ستور ترخبو تحستات كاب عد زمت تصوريتاف بربرة شرو بون قولون كالئن كمون بتصبغون دلدال أموارادر تزيب اللوموغوغو روكبت فناجلن جبناتاتن بتوسخون استفعلالي كوسموتكسن كالئن كوينو هاي أو ويب سايتنا habeshastore.be أتيهم أززو 35 يورو زواجو ناي باريتش أنا تعوتو فولي بسرات كاب حبشة ستور أو ويب سايتنا habeshastore.be أتيهم حساب 100 يورو نبرة نزجازاهم 35 يورو زواجو ناي باريتش أنا وهبتو كنشلموك مينا أبدوكان حبشة ستور ترخبو تحستات كاب عد زمت تصوريتاف بربرة شرو بون قولون كالئن كمون بتصبغون دلدال أموارادر تزيب اللوموغوغو روكبت فناجلن جبناتاتن بتوسخون استفعلالي كوسموتكسن كالئن كوينو هاي أو ويب سايتنا habeshastore.be أتيهم أززو 35 يورو زواجو ناي باريتش أنا تعوتو